السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من دورة الأجهزة الدقيقة. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن معايرة المرسل الذكي سمارت ترانسميتر. معنا بريشر ترانسميتر رينجه من 0 ل 2 بار، وهو بيدعم هارت بروتوكول. والهارت بروتوكول هو نظام للاتصالات الصناعية، واختصار لكلمة Highway Addressable Remote Transducer. ودي قائمة من القوائم الخاصة بالترانسميتر. الأدوات المستخدمة: ديجيتال مالتيميتر، هارت كوميونيكيتور، مقاومة 250 أوم، مصدر جهد 24 فولت دي سي. ومعانا بريشر ترانسميتر رينجو من 0 ل 2 بار. هو روز ماونت 3051، ده الموديل بتاعه. هو بيشتغل 24 ملي أمبير هارت. بستخدم الهارت في الكاليبريشن، وطبعا عشان أوصله ليه توصيلة خاصة زي المصنع طلب مني. المصنع بيقول وصل مصدر الجهد 24 فولت ومقاومة بقيمة 250 أوم والمالتيميتر، وبوصل الهارت على التوازي مع الترانسميتر. واحنا وصلنا كل ده، طبعا احنا معناش المقاومة 250 بس، معانا الجهاز المقاومة جواه. هو في اوبشن لكده، في اوبشن ان هو بيطلع 24 فولت وبيقرا الكرنت عندي. والجهاز مديني 4.0 155 ملي امبير. وده الهارت كوميونيكيتور. هنبدأ نعاير الأول ونشوف الريدنج بتاعه هيبقى كام. هو قلنا 0 ل 2 بار. عند نص بار اداني 8 ملي أمبير. هنطلع ل1 بار. اداني 12.1 ملي أمبير. طبعا لأن أنا أعلى من الرينج. 1 بار بالظبط اداني 12 ملي أمبير. واحد ونص بار اداني 16 ملي أمبير، 15.98 يعني 16.
2 بار، اداني 20 ملي امبير. معانا مجموعة ايقونات احنا بنختار منها الهارت، معانا 4 اختيارات. هنختار اونلاين، بنضغط على السهم. اوفر فيو، في configuration وسيرفيس تولز. هنخش نشوف كل قائمة بتحتوي على ايه، وهنشوف ايه اللي احنا محتاجينه بالظبط عشان نغير فيه. اوفر فيو تعرض لي بعض المتغيرات. بروسيس فاريبل بيقول لي هو قاري 1.9973 بار. الانالوج اوتبوت هو مخرج 19 ملي امبير 0.97. الابر رينج فاليو اللي هو قيمة الاسبان 2 بار. اللور رينج فاليو 0 بار. device information، ودي حاجة بتتكلم تشوف السنسور موديل، الفلانج انفورميشن، بعض الانفورميشن عن الجهاز نفسه يعني. هنخش على configuration، في حاجة اسمها guided setup، في عندنا basic setup وزيرو تريم configuration display configuration process alert scaled. هنشوف basic setup فيها ايه. device tagging دي حاجة خاصة بالتاج نمبر بتاع الجهاز، انا عايز اسميه ايه. ده التاج بتاعه، description رسالة والتاريخ. التاج بتاعه هكتب التاج اللي انا عايزه. المفروض معايا قلم، مثلا هنسميه 20 بي اي 05 مثلا. انتر. ده التاج. بمجرد ما بخلص بعمل له سند. كده المفروض ان الجهاز قبل الحاجة اللي انا نزلتها. units of measuring والدمبنج. وحدة القياس اللي انا بستخدمها، وحدة القياس عندي هنا هي البار. فانا بدخل بختار اي وحدة قياس، معايا وحدات قياس كتير، وبدوس انتر، وبعد كده بعمل لها سند. وبعد كده انا كده هخرج عشان مش محتاج اي وحدة قياس غير دي. او ممكن اختار بي اس اي، اقول له انتر، اقول له سند. دي رسالة بيقول لي انه هيرجعه الوضع الاوتوماتيك تاني. دامبنج ممكن اغيره واخليه اي وقت، ده بيتحط بوقت، مثلا بخليه ثانية. ماشي، هو كده 1 سكند. برجع تاني. upper range value
ده 29 بي اس اي اللي هو ما يعادل 2 بار. lower range value 0 بي اس اي. 0 ترم. 0 ترم دي بعملها في حالة ان انا مخليه في وضع الزيرو، بقول له ان مفيش عندك اي حاجة، مفيش اي بريشر، بختار 0 ترم بيمسح الجهاز خالص. دي هنجربها فيما بعد. دي حاجات خاصة بالديسبلاي اللي هو ده. manual setup process variable analog output process variable اول upper range value. مثلا هو عندي هنا وهنا بيستعرض pressure unit PSI damping 1 سكند، وبيستعرض لي كل حاجة. analog output set range points، يعني انا عايز اظبط الرينج بتاعي range by applying pressure، يعني انا عايز احط له رينج مثلا اضغط له ماشي. انا كده محتاج ان انا اغير الرينج بتاعه، بس هطبق عليه بريشر وليكن هخليه 2.1 او اخليه 2.5 بار. وطبعا انا محول اليونت بتاعته وكده 2. كده 2.5، وادي هنا 20.8. هقول له انا عايزك تطلع لي 20 ملي امبير. بضغط انتر اهي set as 20 ملي امبير value. تمام. نرجع تاني. displays دي حاجات خاصة بالديسبلاي. security hard device information انا مش محتاج دي. alert setup دي حاجات برضو خاصة بالجهاز نفسه. هنخش في surface tools ونشوف ايه اللي جواها. variables بيعرض لي كل حاجة. pressure واللي هو 36 بي اس اي بوينت 2. trend pressure وبيعمل لي ترند على الهارت. تغيره في الترند بدأ يظهر تغير. هبدأ أطلع ضغط تاني. بدأ الترند بيتغير معايا. هخرج من القائمة دي خلاص. دلوقتي هنرجع الترانسميتر لرينجه الطبيعي. هندخل على configuration
manual setup, guided setup, basic setup, analog output, upper range value. هو 36 بي اس اي، احنا هنخليه 28 بي اس اي او نخليه 29 بي اس اي. انتر، upper، send، اوكي، اللي هو ما قيمته ما تعادل 2 بار. تمام. ودلوقتي هنغير اليونت، نرجعها البار تاني. configuration، setup، basic setup، unit، measure damping، unit measure هنحولها البار. send، damping هنحوله نرجعه لوضعه الطبيعي. خش على surface tools، معايا حاجة اسمها simulate دي خش في loop test. simulate دي انا بتحكم في الجهاز، بخليه يطلع لي القيمة اللي انا محتاجها بالملي امبير. يعني انا دلوقتي محتاجه يطلع لي 4 ملي امبير، اختار 4 ملي امبير، دوس انتر. ايه، محتاجه يطلع لي قيمة 20 ملي امبير، بختار 20 ملي امبير وادوس انتر. محتاجه يطلع لي قيمة غير كده، بضغط اذر واكتب القيمة اللي انا محتاجها، مثلا 12 ملي امبير واضغط انتر. بعد ما اخلص اللوب تيست اخرج من الوضع خالص، اضغط انتر عشان يرجع الترانسميتر لوضعه الطبيعي للريدنج اللي فيه. وبكده نكون انهينا معايرة الترانسميتر. هندخل نشوف بس الريدنج بتاعه كام. هو بيقول لي ان هو البروسيس فاريبل 1.99 بار، حوالي 2 بار. انالوج اوتبوت 19.97 بار، 0.97 ملي امبير. الابر رينج فاليو 1.99 بار، اللور رينج فاليو 0. وكده تكون انتهت عملية معايرة البريشر سويتش بواسطة الهارت كوميونيكيتور. أنا آسف، بريشر ترانسميتر وليس سويتش، معذرة. هنرجع تاني للطبيعي. زي ما حضراتكم شايفين 0 بار، 4 lower range value. هنخش دلوقتي هنعمل حاجة اسمها زيرو تريم. زيرو تريم، اوكي.
كده زيرو تريم زي ما حضراتكم شايفين 4.0023. نروح نشوف الجهاز قاري كام. بالفعل قاري 0 بار 4 ملي أمبير. دي كانت معايرة البريشر ترانسميتر. وطبعا المصنع عامل طريقة مختصرة للمعايرة بالهارت كوميونيكيتور، مجموعة أرقام مختصرة. يعني مثلا ديجيتال تو انالوج تريم 4/20 ملي أمبير اوتبوت. هنضغط على مفتاح 3 و4 و2. هنجرب كده على الهارت بداية. نرجع 3 4 2 ديجيتال تو انالوج تريم. ادخل على ديجيتال تو انالوج تريم، اضغط اوكي. حالة انا محتاج اعمل له تريم. أربعة ملي أمبير. يس. طيب لو أنا عايز أعمل لوب تيست، اختار 3 5 1 3 5 1 لوب تيست. هنا هحتاج لو أنا عايز أخرج 4 ملي أمبير، عايز أخرج 20 ملي أمبير، عايز أخرج حاجة غير كده، عايز أخرج خالص انت. طيب لو أنا عايز أعمل lower sensor trim، هدخل 3 4 1 2 3 4 1 2 كده. وصلت دخلت على اللور سنسور تريم، اخترت اليونت بار كي كي انتر. لور تريم سكسيد. هوم. لور سنسور لوب تيست رينج. disable configuration buttons. دي عليها وظيفة المفاتيح الموجودة على الجهاز. من 2 هوم 2 6 3. بقى معايا enable و disable. escape. وزي ما حضراتكم شايفين كل جهاز بينزل معاه المانيوال بتاعه، في بعض الارقام المختصرة عشان تسهل علينا عملية المعايرة باستخدام الهارت كوميونيكيتور. ودي يعتبر اسهل طريقة للمعايرة باستخدام الهارت كوميونيكيتور. بتمنى تكون الحلقة عجبتكم، والى اللقاء في الحلقة القادمة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.